اش هو كيديروا هادو؟ هادو نعم سيدي كيهزوا ولا كيرفعوا البناية حرفيا بفضل des vérins hydrauliques. هذه التقنية اللي قدر نسميوها رفع المباني كتخليهم يفصلوا البناية كاملة على الاساسات ديالها. علاش؟ باش soit يصلحوا les fondations، الاساسات اللي فيهم مشكل، soit يتفاداو الفيضانات، soit يصايبوا ولا يزيدوا واحد ال sous-sol تحتها، ولا حتى ينقلوا الدار من بلاصتها. كيدخلوا des poutres métalliques تحت الدار، كيديروا هاد les vérins hydrauliques، ومن بعد كيبداو يطلعوها سنتيمتر بسنتيمتر بنظام متزامن. وكل مرحلة كيطلعوا فيها كيحطوا تحت les poutres métalliques des blocs ديال الخشب الغليظ باش تبقى البناية واقفة بامان. ولكن باش تطبق هذه التقنية كاينين بزاف ديال الشروط. خاص البناية اولا تكون متوسطه الحجم، ماشي هشه، ذات ارتفاع معتدل، يعني تقريبا غير تحتها فيها غير ال rez-de-chaussée، وتكون التربة مستقره. اش بان لكم في هذه التقنية؟